نبدا بحبيبنا. ها السلام عليكم خويا، واش راكم؟ مرحبا بكم عند خاينه original. غير promotion خاوتي، غير promotion عند اخينا، غير promotion حنوني. خويا صح. طاكيني صح رمضان خاوتي، طيبون بقوه. اش عبد الرحمن؟ طيبون بقوة عند اخينا original. شرفونا بخبركم، رانا في ال magasin تاع بليده. إيه normal خاوتي، مرحبا بكم عند اخينا original، رانا في ال magasin تاع بليده. طيبون بقوه، مرحبا بكم خوتي دائما عند اخينا original. السلام عليكم خوتي، toujours عند اخينا original، طيبون بقوه. مرحبا بكم، شرفونا بحضوركم دائما عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده، السلعة راهي بقوه، promotion ما شاء الله. طيبون بقوة، محلات بليدة. خوتي مرحبا بكم دائما عند اخينا original، promotion راهي بقوه، طيبون راهم بقوه. تيشيرت زوج 150، حاجة ما شاء الله. سمعتو الى صراي 20%، les gilets جاكتون 20%، les doudounes جاكتون 20%، ومازال كاين الخير ان شاء الله خوتي. رمضان قلعوا العبادة مع الخدمة خوتي، مرحبا بكم. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم عند اخينا original. ارواحي، واش تقولي لنا؟ واش تقولي لنا؟ ما تقولي والو. علاه؟ وانت واش قلنا؟ ما تقولنا والو. راك صايم؟ ماشي صايم. قول لهم مرحبا بكم عند اخينا، قول لهم. قلنا مرحبا بكم عند صهيب. مرحبا بكم عند اخينا. يقول لي ما تقوليش. اليوم جونا غير الملائكة، اليوم غير الملائكة الله يبارك. خوتي مرحبا بكم toujours عند اخينا original. تفضل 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 حبيبي. خوتي طيبون بقوة، خوتي طيبون بقوة، ربي يحفظكم خوتي ما شاء الله. اليوم مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم. هاي بابونا قولي لي، كنت تقولي لي مرحبا بكم عند من؟ ما تقولي ليش. شرفونا بفضلكم خوتي بقوة، اليوم بقوة الله يبارك. صحة رمضانكم خوتي، promotion tricot زوج 150. شرفونا بحضوركم خوتي دايما عند اخينا original، toujours عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده original، شي اخينا promotion راهي بقوة. خوتي شرفونا بحضوركم. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم عند اخينا original. رانا في البليده، طيبون بقوة، طيبون طيبون بقوة. شرفونا بحضوركم عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده خوتي بقوة، promotion خوتي راهي ما شاء الله. شرفونا بحضوركم عند اخينا original، طيبون بقوة خوتي. صحة رمضانكم، صحة فطوركم. promotion راهي في التيشيرت، حبة 800، حبات 150. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم خوتي عند original شي اخينا. رانا في ال magasin تاع عمر، راك في ال live direct. خوتي هادو كاع من داري منا فارغة خوتي. شرفونا بحضوركم عند اخينا original، رانا في البليده. هاهم des clients تاعنا، مرحبا بكم. عمر كيف تقولنا ولا والو؟ فيها خير. شنو تقولنا عمر؟ فيها فيها انجليزو ان شاء الله خوتي. شرفونا بحضوركم دائما عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده، promotion تاع التيشيرت، حبه 80,000، زوج حبات 150. ربي يحفظكم خوتي ومرحبا بكم. مرحبا بكم عند اخينا original، طيبون مرحبا بكم. واش عبدو 43 كيفاه جاتو؟ جاتو c'est bon c'est bon. صحته وراه حبيبنا، صحتك حبيبنا، صحتك. شرفونا بحضوركم دائما عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده، بالكم ما تقرتشونا في اخينا، حتغرد في ال live. رانا في رمضان، رانا في رمضان. حمودي حمودي gérant gestionnaire comptable كاع mais مجروفين كاع. شرفونا بحضوركم. oui صح شوف. ايه ورا زوج السيد مع نسيفو. خاوتي مرحبا بكم دائما عند اخينا original، شرفونا بحضوركم خاوتي. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم عند اخينا original طيبون. مازلت هنا، مازلت هنا، مازلت الفيديو اللي نديرو تخرج فيه. روح طينا يرحم بابك، روح خوتي. بساعتكم l'équipe، بساعتكم حجي، بساعتكم الله يهنيك. خوتي شرفونا بحضوركم عند اخينا original طيبون بقوة. خوتي شرفونا بحضوركم. واش عبدو؟ ام يدو زوج قال لك حاجة جاتو رونديك، ماهوش مشكل، هي رونديك بولحيا، هي رونديك. مرحبا بكم خوتي عند اخينا original، رانا في ال magasin تاع بليده. طيبون بقوة، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ربي يحفظكم خوتي. toujours ال magasin تاعنا l'hôtel انصار original chez اخينا، الهبطه تاع la gare. يرحم والديك حنوني سعيد. مرحبا بكم دائما خوتي طيبون. لاكوست خوتي les clients ماشي غير على جال promotion راهم هنا، على جال هذه بليغة لاكوست التومي بقوة خوتي، بقوة بقوة بقوة. شرفونا بفضلكم دائما عند اخينا original، وربي يحفظكم ان شاء الله.